الا بغيت هاد الدوكيمون ديالي بالاضافه الى لا طابل دو ماتيير بغيت تكون عنده واحد لا بيبليوغرافي في الاخر ديال لو دوكيمون. اش كنعمل؟ عندك لا بيبليوغرافي حتى هي كتكون في ريفيرونس. référence, on a vu comment insérer le table de matière, on a vu les notes de bas de page. وشنو باقي لي؟ باقي لي لا بيبليوغرافي. في لا بيبليوغرافي عندي انسيرسيون ديال بيبليوغرافي، وعندي جيري لي سورس، وعندي ستيل تاع لا بيبليوغرافي، وعندي بيبليوغرافيك تو كور. دونك سكو جو فو فير اون بروميير لو هي فير لا جيستيون تاع لي ريسورس ديالي. في لا جيستيون دي سورس ملي كنكليكي على هاد لو بوطون هذا كيعطيني لا فينيتر اللي غادي تمكن لي انني انسيري اون بيبليوغرافي هنايا. بور انسيري اون بيبليوغرافي لو بوطون اللي عندي هو نوفو. هادي بور ريشيرشي الا كانت عندي بزاف تاع لي بيبليوغرافي، هادي بور لي تريي. هادي لا فينيتر اليسار كتقول لي لا بيبليوغرافي اللي غادي تكون مخزنه كوم باز دو دوني مع لو دوكيمون اكزرسيس ديالي. الوغ هاد لا ليست اللي على اليمين هي لا ليست اكتيف اللي هي افكتيفمون غادي ملي كنقولو يجينيري واحد لا بيبليوغرافي هي اللي غادي يصاوبها. دونك كنعمل نوفو. هنا اش كنعطيه؟ كنعطيه لو نون دو لوتور، لو نون البرينون. هنا غادي كنعطيه لو تيتر ديال من لو تيتر تاع لوفراج، لان هنايا في الاول وشنو قال لي وشنو هو لو تيب تاع لا بيبليوغرافي اللي راك غادي تستعملها. ملي كنكليكي هنايا كنلقى بلي ان كاين بليزيور تيب. دونك سولون لو تيب باغ اكزومبل الا قلت له ارتيكل جورنال كنلقى بلي ان المعلومات اللي غادي يطلبها واللي خصها تكون مع في لا بيبليوغرافي كتختلف. كيمكن لي نعمل ماشي غير دي زوفراج و دي جورنال، كاين بليزيور تيب، منهم حتى دي سيت ويب، منهم حتى des enregistrements audio, منهم حتى des films et plus. Donc essayons avec ouvrage. عندي le nom de l'auteur, le titre de l'ouvrage, l'année de l'édition, la ville, la maison d'édition, le numéro d'identification, c'est le numéro ISBN. C'est un numéro qui identifie le livre. Ça, c'est un livre. Ok. Je vois bien le livre trouve la liste principale ومشى في لا ليست اكتيف. الا بغيت نزولهم لا ليست اكتيف كيمكن لي نعمل له كنكليك عليه هنايا و جو لو سوبريم من هنايا. الا بغيت ندخلو في فويون فوا سوبريمي je l'ai supprimé من لا ليست اكتيف. je l'ai pas supprimé من لا باز دو دوني، راه باقي عندي في لا باز دو دوني. الا بغيت نستعملوه كوم ريفيرونس كيمكن لي نكليك عليه وكنقول له كوبييه، كيرجع un livre اللي غادي نستعملو comme référence في le document ديالي. إلا بغيت ندخل un deuxième livre, voilà, ça c'est pas un ouvrage, voyons voir, un rapport, site web, document sur le web, art, film, interview, autre, article journal, beaucoup d'informations. Rapport, donc auteur, ça sera nom de prénom de. J'ai inséré d'autres références, d'autres bibliographies. واحدة منهم حتى un site web. Une fois كملت توت لا بيبليوغرافي ديالي كيمكن نعمل فيرمي. اذا كانت خصني نعمل دي موديفيكاسيون على اون بيبليوغرافي دخل انني دخلت معلومات خاطئه كيمكن لي نمشي لجيري لي سورس وكنمشي لا بيبليوغرافي اللي عملت فيها الخطا وكيمكن لي نعمل لا توش موديفيي. اون فوا كنعمل لا موديفيكاسيون كيعطيني باغ اكزومبل هادي لو في عوض لاني 2010 كنخصني نعمل 2011 كنعمل اوكي. Cette source existe dans votre liste principale et le document actif souhaite
vous mettre à jour les deux listes avec ces modifications? Oui. Les deux listes diaouli, ils ont été modifiés au canal fermé. اللي غادي نبدا فيه أنه ملي كنجيب شي سيتاسيون من شي كتاب خصني نعملو لا ريفيرونس. دونك هنايا إلا كانت عندي اون سيتاسيون، لا سيتاسيون غالبا كتكون اونتر دو كوت، في الاخر ديال لا سيتاسيون كنقولو ها الكتاب اللي جبتها منه où est-elle insérée. Donc je dois insérer la bibliographie كنقولو سوا هاد لو بروميير سوا هذا سوا هذا. ديزون كو انا جبتها من هاد لو بروميير ليف، واش نعمل لي هو اوتوماتيكيا ندخل واحد لو شون وكتب قدامه برينون ان بلا بلا بلا. كيمكن لي ندير اون اوتر انسيرسيون باغ اكزومبل اون باج ويب قال لي برينون 3 2011 في وسط لو دوكيومون كنمشي باغ اكزومبل هادي خديتها من هاد لومبلاسمون هذا سي برينون 2 2010. هو اوتوماتيكيا كيكتب هاد لا فورم هادي اونتر بارونتيز وكيعطي لا فيرغول. انا في الاخر اش غادي نمشي نعمل؟ غادي نمشي نعمل بيبليوغرافي هنايا باج جديده. جو في écrire لا بيبليوغرافي ديالي. دونك عندي اون باج فيها لا طابل دي ماتيير، اون باج جديده غادي ندير فيها لا بيبليوغرافي. بوغ انسيري لا بيبليوغرافي فين غادي نمشي للريفيرونس، عندي بيبليوغرافي هنايا و جو بو انسيري اون بيبليوغرافي باغ اكزومبل هادي. دونك هادي غادي نجبدها اش عمل؟ il m'a inséré une bibliographie. Je vais agrandir les caractères باش تظهر لي. كنلقى اوتوماتيكيا عطاها هاد لا فورم هادي. وإلا بغيت انا نبدلها لا بور لي سيت ويب غادي لا فورم اللي عطاها لو نون تاع لا باج لو نون دو سيت. هادي هي لي زانفورماسيون اللي كنت دخلتها انايا هو خداها و il l'a formaté selon واحد لو ستيل. لو ستيل اللي فورماتاه بها هو هذا ستيل جي بي 7714. لي ستيل اللي كيتستعملوا بزاف هما لو ستيل ا بي ا لو ستيل ام ال. الا مشيت قلت له يعمل لها لو ستيل ا بي ا كنلقى بلي انه اللي كان اونغرا ما بقاش اونغرا، تبدلت المسائل. لو نون ما بقاش كيعطيه كامل برينون و لو نون كيعطيني غير لا بروميير لتر ديالو. لو تيتر رجع ايطاليك. وفي لو دوكيمون اش وقع؟ في وسط لو دوكيمون هادي بقات هي. الا اختاريت ان اوتر ستيل باغ اكزومبل ستيل شيكاغو، هادي حتى هي كتغير على حساب لو ستيل. التغيير كيوقع في وسط لو دوكيمون وكيوقع في الاخر تاع لو دوكيمون. هادو فحال لو ستيل ايزو اش كيعمل؟ ستيل ايزو 690 كيعمل لي لا ريفيرونس لا بيبليوغرافي في وسط لو تكست افيك دي نيميرو. ملي كنمشي لا بيبليوغرافي ديالي كنلقاها عطاها لي حتى هي افيك دي نيميرو. نيميرو برينون كيبدا هو ب نون تيتر اي انسي دو سويت. في وسط لو دوكيمون ديالي بعض الاحيان كيكونوا ماشي غير دو تكست، كيكون حتى دي زيماج او دي تابلو. Voyons voir dans insertion, j'ai la possibilité d'insérer des images, comme j'ai la possibilité d'insérer des tableaux. Insertion d'une image, essayons une image من هاد les images. Voilà l'image ديالي. Ça c'est une image من هاد l'emplacement. هنايا في هاد l'emplacement غادي نعمل une insertion d'une autre image. Je peux aussi utiliser des tableaux. Par exemple, في هذا l'emplacement هذا je vais insérer un tableau. Je clique dessus كنعطيه شحال من colonne.
هاد لومبلاسمون هذا من بعد ليماج غادي نخلي ان بتيت اسباس انسيرسيون دان طابلو. قبل انفورماتيك زولو هذا باش متعرفيناش هاك المشكل وكنعملو انسيرسيون نرجعو ستيل نورمال ونعمل انسيرسيون تاع طابلو. هاد لي طابلو هاد لي زيماج خاصو يكون عندهم واحد لو تيتر اللي كيعرف بهم. الوغ لو تيتر ما غاديش نمشي ونجي نكتب انا لو تيتر اوتوماتيكيا، لو تيتر غادي تكتب. كومون فير؟ دونك غادي نمشي لافان تاع لو طابلو سو لو طابلو وعندي في ريفيرونس اش كنلقى لي ليجوند. لي ليجوند هما العناوين اللي كيكونوا سوا بور لي طابلو سوا بور لي زيماج. في لي ليجوند غادي نمشي نعمل هنايا انسيري اون ليجوند. وشنو قال لي هنا انا فين موجود تحت لو طابلو. هو قال لي ليجوند بور فيغور. Ça c'est les étiquettes de figure. C'est pas une figure, c'est un tableau. Donc je change une figure كنقول له tableau. اوتوماتيكيا هنايا اش كيصرا كيعطيني لا بوسيبيليتي انني نعطي un titre. Donc ça sera le titre pour le tableau 1. Et je valide. اوتوماتيكيا كيجي هنايا واحد لو تيتر تحت لو طابلو. كيمكن لي هنايا نعمل حتى هي اون ليجوند. لا ليجوند هذه ما غاديش تكون بور ان طابلو، غادي تكون بور سي با اون ايكواسيون سي اون فيغور. ولا بغيت نعمل انا ايماج ماشي فيغور، في هذه الحاله غادي نمشي لانسيرسيون كنلقى بلي عطاني هنايا نوفيل اتيكيت كيمكن لي نكتب انايا ايماج نعمل اوكي. اش كنلقى هاد لا نوفيل اتيكيت تنضافت لهاد لا ليست ديالي. دونك ليتيكيت ايماج 1 دونك ça sera image 1. Ok. Je peux le centrer, je peux faire tout ce que je veux avec. كنكلي ندير اسباس قبلو. هنايا c'est un tableau. Donc je vais faire référence, insérer une légende. C'est pas une image, c'est un tableau. Automatiquement هو قال لي c'est le tableau numéro 2. Ok. C'est l'image. Quelle image? Je vais faire insertion d'une référence. C'est l'image numéro 3. Ok. Là, c'est l'image numéro. Image 1. Pardon, j'ai fait une erreur. Ça, c'est pas tableau, c'est image. Donc, on clique supprimer Hadi. نقول له image اوتوماتيكيا غادي يعطيني image 2. اجي هنايا لو طابلو، هذا لو طابلو نيميرو 3 غادي نقول له طابلو، غادي يقول لي طابلو نيميرو 3. اجي نتاكدوا منه ça c'est le tableau numéro 2 وهذا le tableau numéro 1 وهذا tableau numéro 3. Je peux supprimer, insérer, tableau numéro 3 ou titre tableau numéro 3. هنا اش عملت des figures ou des tableaux. donc اش كاين كاين نعمل واحد لا ريفيرونس، واحد لا طابل اللي هي ماشي اون بيبليوغرافي، ماشي هي اون طابل دو ماتير اللي هي خاصه pour les tableaux. Donc je vais faire insérer. Donc ملي غادي نقول له insérer une table هو كيقول لي اش باغي تانسيري une table تاع لي طابلو ولا تاع لي زيماج. اسيون اول شيء لا طابل تاع لي طابلو. اوبس عطاني لا طابل ديال لي طابلو بهم لي تيتر اللي كتبتهم فيهم. وإلا بغيت نعمل اون طابل تاع لي زيماج جو بو فير انسيري اون طابل كنقول له ماشي تاع لي طابلو تاع لي زيماج. اوبس فوالا لي زيماج 1 و لي زيماج 2.
دياولي. هكذا كنكونو شفنا كيفاش نعملو لانسيرسيون دون بيبليوغرافي وكيفاش كنعملو اون انسيرسيون تاع اون تابل دي زيماج و اون تابل تاع لي طابلو.